coucou les filles, كي دايرين لاباس عليكم؟ جيسبر كو vous allez bien. مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه. قبل ما نبدا الفيديو بغيت نبارطاجي معكم لو ريزولطا تاع لو سوان اللي درت. دابا ما مديره ليه لا بروشينغ، ما منشفاه ما حتى شي حاجه، من بعد الدوش غير مشطو خليتو نشف راسو. دونك صراحه لو ريزولطا عجبني، وان شاء الله غادي نعاودو مره اخرى قبل ما نسافر. دونك لا فيديو ديال اليوم كيف ما شفتوا من عنوان باينه وباينه من البركه اللي باركه اليوم. فريمون صعيب باش نصور لكم، عرفتوا غير كنجري من بلاصه لبلاصه، مي قلت ضروري خاصني نصور لكم هاد لي زيتاب ولا ما كاين والو، يعني سي اوبليجي نبارطاجي معكم هادشي. بس بالنسبه للبنات اللي كيسولوني فين غادي نسافروا، غادي نمشيو للشمال، يعني ماشي برات المغرب. بزاف الناس كيسولوا، غادي نمشيو للشمال ان شاء الله، مي ورا العيد ماشي قبل من العيد. غير انا بغيت نوجد يعني لي فاليز ونحيد عليا روينه، حيتاش غادي نسافروا نهار العيد، ثالث عيد غادي نسافروا، يعني ما غاديش يقدنا الوقت باش نجمعوا الحوايج. وكيف ما كتعرفوا خاصني نجمع لا فاليز ديالي، لا فاليز ديال يانس ولا فاليز ديال اسامه، يعني ما بقاتش الوقت. ديجا لا فاليز ديال اسامه تجمعات، يعني ساليناها. دابا غادي ندوز لا فاليز تاع يانس. عرفتوا شحال دابا 3 ايام وانا باغا نجمعها، كنت كنتسناه غير ينعس. دابا درت ليه لاسيست ديالو وعاد باش غادي نجمع. المهم غادي تشوفوا وجدت كلشي هنايا، وغادي نوريكم يعني الطريقه ديالي انا في الجميع شنو كندير ليه. بزاف الناس غيقول كندير ليه بزاف، انا كنفضل انني ندير بزاف ويبقاو حوايج نقيين اللي نلبسو، ما بقاش مضربه يعني كنصبن يعني كنقلب ما نلبسو، على انني ندير حوايج قلال ونبقى يعني اون تايم. دونك فوالا غادي نبارطاجي معكم شنو غادي ندير ليه وكيفاش غنستفيد داكشي في لافاليز. اول حاجه قبل ما نوريكم بغيت نبارطاجي معكم بالنسبه للناس اللي غيسولوا على لي كوش ديال الماء. الو خدينا ليه هادو من ديكاتلون، يلاه جينا من ديكاتلون، كان خاصنا شي حاجات مشينا خديناهم. دونك خدينا ليه لي كوش هادو من 6 كيلو حتى ل 12 كيلو. كيتلبسوا كيلوت فيهم 12 وحده. هادو دايرين شي 130 درهم. دونك حنا خدينا غير وحده تنجربوهم ولا عجبونا عاد باش نزيدو شي باكي اخر. وخديت اليانيس هادي ديال البحر. دونك ما لقيتش ليه الصراحه داكشي اللي كنت باغا، مي بون هادي لبسها، عنده دي شورت في البحر يلبسها معاهم ومزيانه ليه حتى في الماء وفي الرمله. دونك هادي دايره شي 99 درهم بحال هكاك. دونك فوالا. اي بوغ البنات اللي كيسولوني على داك المايو اللي كنت لابسه في اكوا بارك، الوغ هذاك ماشي مايو، هذيك ليكرا، حتى هما كيتباعوا في ديكاتلون. ديجا زدتني وحده غادي نبارطاجيها معاكم. دونك خديتها بيضاء، عندي غير جوج كحلين، دونك خديت هادي فيها البيض وهكا لو فيغ، وكتجمع من هنايا فيها لا بروتيكسيون 50. فريمون هادو الناس اللي كيبغيو يعمروا بمايوت مستورين هادو زوينين. اي سينو كيف ما قلت لكم انا هادو كنلبسهم حيتاش عندي مشكل ديال الظهر ديالي، ماشي ما كنلبسش مايوات حيتاش غادي نبارطاجيهم معكم في لافاليز الجايه. غادي تقولوا لي علاش كتلبسي مايوات وكتبارطاجي معنا هاد اللبس. الوغ انا كنلبسهم مي ما كنعريش ظهري، يعني كنبقى ديما لابسه باغيو فوق منهم باش ما توصلنيش لي غيون ديال الشمس. وهادو كنعوم بهم يعني باش من داك الملحه ودوك الكلور ولا اي حاجه، ما هذا كيبروتيجي اكثر. دونك هذا خديته ب 99 درهم من ديكاتلون. دونك هادشي اللي كنت باغا نبارطاجي معكم. دابا غادي ندوز نوريكم شنو غادي ندير ليه. دونك غندير ليه لا فاليز ديالو، هذه هي اللي من ديما كندير ليه في السفر. هادي غنجمع ليه فيها حوايجو، وهادي لا تروس ديال موستيلا غادي نجمع ليه فيها لي برودوي ديال العومان، لي كريم ديالو وكاع داكشي اللي كيحتاج. دونك غادي نبداو ونوريكم كيفاش يعني كنستف انا لا فاليز ديالي يعني ماشي ديالي. ما حديت فكرت. يلاه دابا فاش مشينا لديكاتلون مشينا تغدينا في ماكدو ديال تاشفين، تلاقيت مع اون ابوني اللي طلبتني ندير لها اون ديديكاس للبنيته ديالها اللي سميتها لينا. كنقول لها كوكو من هنايا، وكنقول لها ميرسي على فريمون ديك الهضره اللي قالت لي، صافي فريمون بليزير. هادشي هو اللي كيخليني يعني نزيد نعطي في لاشين ديالي، هو هاد لي زونكوراجمون ديالكم. دونك قلت قبل ما ننسى، بزاف ديال الناس كيطلبوا مني لي ديديكاس ودائما كنسى، فريمون جو سوي ديزولي. دونك هاي لا فاليز ما كبيراش بزاف، غادي نحاول نجمع ليه كلشي هنايا. اهم حاجه واول حاجه غندير ليه هي هاد المنطقه هادي، يعني من نوع اللي ما كيتغطاش، يعني غير غنديها ليه سكور وصافي. غير كنغطي ليه رجليه هو كيدير كيف الليل، يعني ما كيبغيش يتغطى، مي ضروري غنديها ليه. دونك كتجي بحال هكا
دابا راه كاين الصهد، يعني هادي راه كافيه. دونك هادي كنا خديناها من إلسي وكيكي، وصراحه عمرني استعملتها ليه، كنت كنخليها ليه غير الخروج. هي اللي غادي ندير ليه دابا. دونك غنحطها هي الاولى. بالنسبه للحوايج، انا من النوع اللي ما كنديرش سراول بوحدهم وتريكوت بوحدهم، كنحاول ندير ليه لباسي معزولين باش تما ما بقاش نفكر شنو غادي نلبسو. بحال دابا هذا غنلبسو ليه مع هذا، يعني كتجي لبسه كامله كنحطها. دونك انا نقول لكم شحال ديت ليه: 1 2 3 4 5. دونك هنا 5 لبسات، 5 6 7 8 9. دونك هنا 9 ديال اللبسات لي كاملين. وعاد باش ديت ليه الجينات ولي تيشيرت هذوك باش نبدل ليه، يعني باش نبدل ليه مع الحوايج الاخرين. دونك هذه السورفيت الكابيشون ديالها خصني نجبدو، غنخليها ابار حتى نجبدو. بغيت نبارطاجي معكم نيت هذه حتى هي مادام وصلت لها. هذه خديتها لي من كوسبور اديداس، كانوا دايرين ليها 400 درهم. 400 درهم وخديناها ب 200 درهم، كانت موان 50%. فريمون كيجيو زوينين، يعني ديجا هاد البيسات دونك بحال هكا ولو شورت ديالها. دونك هذه حتى هي غنديرها ليه. جيسبر يعني ما يفيقش ليه حتى نكمل التصوير. دونك هذه حتى هي. فريمون هاد لاستيوس البنات كنصحكم بها حيتاش كتهناو فاش كتجمعوا الحوايج كاملين. جيسبر يكون كيبان لكم كيفاش كنستف. دونك هكا ساهله ورابيد. حبست لا فيديو باسكو مشيت جبت ليه الكماله ديال السورفيت وقديت لا كاميرا حيت ما كيبانش ليكم. ما عنديش لو روتور يعني من القدام، عندي من اللور باش تشوفوا كيفاش كنستف. بون هاد لو كوتي هذا درت ليه البيسات ديالو كاملين. غادي ندير ليه السورفيت ديالو حتى هي. راكم عارفين دي فوا كيكون البرد وما كتكونوش دايرين بحسابه، انا كنهز ليه دائما شي حاجه سخونه. دونك هنا دايره ليه السورفيت. هنا خديت ليه كابيشون حتى هو سخون. هذا كنهزهم ليه هكا، مي ضروري ما غنهز ليه الجاكيطه يعني فيست سخونه. دونك فوالا هاد لو كوتي عمر مي باقي عندي ليسباس هنا غنستغلو. غادي ندير فيه سليبات ديالو. دونك عندي 1 2 3 4 5 6 ديال سليبات. انا كنظن انهم كافيين حيتاش في النهار بيان سور ما غنلبسهمش ليه، غادي نلبسهم ليه غير بالليل. دونك غنديرهم من هاد لو كوتي هذا. فوالا دابا غادي ندوز الجهه الاخرى. الجهه الاخرى غندير فيها بلوس داكشي ديال البحر. هنايا لي كالسون خداتهم لي هادو صراحه ماما، كنبغي نلبسهم ليه مع الشورطات ديال البحر كيجيو فريمون زوينين. دونك هادو حتى هما غادي نديرهم هنايا غير بوغ غاني ليسباس وصافي. دابا غادي ندير ليه حوايج البحر. اول حاجه غندير ليه هي هاد لا سيرفيل، ديجا بارطاجيتها معكم ديك المره، كانت خداتها لي كي قلت لكم خالتي من ديكاتلون. راه شفتهم نيت قبيله في ديكاتلون، راه باقيين كاينين بوغ لي في انتريسي. دونك هادي غنصفها هي الاولى. واخا الصراحه البنات هادي عرفتي فين غادي ندير؟ هادي غادي نديرها في الصاك ديال البحر ديريكتومون مع لا سيرفيت ديالي. واسامه لا سيرفيت ديالو ديجا جمعها، يعني غادي نديرهم في صاك البحر. هادو لي شورت ديال البحر تاع عيالين غادي نستفهم هنا هنا. هادو هما لي تيشيرت اللي قلت لكم هزيتهم سكور. فريمون هزيت لي كاع لي تيشيرت اللي عنده كيوسخ، يعني تحوايجو ديجا كنلبسو جوج الحاجات حتى 3 في النهار، يعني تما سورمون غادي نحتاجهم. يعني اللهم كيف ما قلت لكم نديهم كتار ولا مشيت لتما ونتقلب. دونك غادي نديهم ليه كاملين. دونك فوالا هنايا حتى هادو هادي البيسه ها هي نديرها مع البيسات.
هذه حتى هي البيسه. دونك لا فاليز الحمد لله قداتو، كنت خايفه ما تقدوش. هنا ديت ليه جوج تاع لي جين، واحد نواغ واحد زرق فيه ميكي، وواحد اخر غادي نزيدو نديه ليه من بعد. المهم غادي نخلي لا فاليز غادي نحطها وغادي نزيد فيها. المهم صبنت ليه شي حاجه في لي تيشيرت مي جو بونس كو بارك عليه غندير ليه غير هادشي. جين اخر غادي نزيدو سامبل زرق، وغادي ندير ليه جوج ديال لي سيرفيت هادو. واخا صراحه ملي كبر شويه ما بقيتش كندير ليه غير لي لانجيت. هاد لي كاسكيت ديالو حتى هما واخا يانيس ما كيحملش شي حاجه سميتها كاسكيت مي ضروري مع هاد الجو. ايتينا الصبابط باقي ما جبتهمش مي فيو كو عندي ليسباس غادي نديرهم ليه حتى هما في لافاليز. و لي طونغ هادو سولتوني عليهم، هادو حتى هما كيجيو فنين، هادو ايبانيما. عنده هادو، عنده وحدين اخرين ديال سوبرمان ما كاينينش هنا، المهم غادي نزيدهم. وعنده واحد الصناديله سبايدر مان مع الفيطه ديالها حتى هي غادي نجيبهم. المهم غادي نوجدهم ونكمل معكم السيف ديال لافاليز. دونك فوالا البنات، نضت خليت قلت لكم داك الصبابط اللي غادي نزيد. بون غادي نشوف كي غادي ندير هادشي حيت جاني كثير، مي غادي نحاول نزيد ليه الصبابط هنايا. غادي كنظن انني هادشي غنحولو هنا لي تيشيرت خصهم ولا هنا ياكم وهنا بارك عليه. انا الصبابط صراحه كنت باغا ندير ليه شي حاجه فيها مي فيو كو كيتسد هاد لو كوتي ما فيش كغون شوز. دونك بيجامات نسيتهم تانت. بون ديت ليه بيجامه سخونه وكاو يكون البرد، اي ديت ليه جوج باردين فوالا. الوغ الفيطه الاخرى ديال البحر دونك هي هادي باقي حتى هي عمرها استعملها ديال سبايدر مان معاها الصناديله ديالها، ولبسوها ليه مع شورت احمر. المهم ان شاء الله تما غنبارطاجي معكم دي فلوغ. كنتمنى انني نحاول نصور لكم باسكو فريمون فاش كتكون الجماعه كنعكز، ماشي غير كنعكز وكنحسن نبقى نصور والناس كيشوفوا، باسكو فريمون راكم عارفين في المغرب فاش كتبداو تصوروا كلشي كيبقى يشوف فيكم، كتحسوا براسكم انكم مبرطين الناس ولا الناس ما كيبغيوش. المهم دونك هذه حتى هي غنديها ليه، هذه باقي عمرو ما لبسها. المهم هذه خصها تحل اي نستك ليه الزبطات ديالو فيكو هما اللي بقاو. المهم هادشي راه كلشي مصبناه ليه قبل ما نسافروا، حيدت عليا كلشي تصبن باش ندير كلشي نقي. دونك فوالا بقات وحيده. دونك فريمون كفاتو لا فاليز، كنت خايفه انها ما تكفاش مي الحمد لله كفات. اي لي جوسيت هو هادي. فوالا المهم لا فاليز ديالي فاتنا. كنظن هزيت كلشي. اهم حاجه لي بيجاما سليبات حوايج. مهم الحوايج ماشي مشكل، اهم حاجه هو الدواء ولي كوش الحليب داكشي اللي بيبغى. المهم هادشي اللي مهم بزاف. سينو غنبارطاجي معكم حتى الصاك اللي غادي ندير فيه لي بيبغون. بون هادي ديالي حتى من بعد ونستفها. هادي قلت لكم غنديرها في الصاك ديال لي سيرفيس دو بلاج. هادي صراحه خاصو يمشي لابسها باش يدفع لا فالي. غنشوف ليه شي نسيت كاع ما خليت ليه البيسه باش يمشي. المهم انا بارطاجيت معكم يعني الاساسيات. المهم غادي نشوفوا شنو غادي نديرو في المشيان. دونك بقى لينا هاد الصاك ديال ميستيلا هو اللي غنجمع ليه فيه لي برودوي باش غيعوم، لي كريم دو شانج ديالو. المهم لي برودوي اللي كنستعمل ليه غادي نوجدهم ونحطهم هنايا ونبارطاجي معكم شنو غادي ندير. فوالا البنات دونك ملي كملت لا فاليز هاهي حطيتها دو كوتي. دابا غادي نبارطاجي معكم شنو غادي ندير لك لي برودوي. فريمون هاد الصاك بور الناس اللي غيسولو كنت خديتو ليه من بارا فارماسي
فيه لي برودوي مستيلا مي فيو كو لابو ديال يانيس يعني اليرجيك ودغيا كيخرجوا ليه دي طاش حمرين وعنده لابو سيش. خرجت ليه الطبيبه يعني ان تريتمون ديال لابو ديالو دوكو حبست ليه لي برودوي مستيلا مي هاد لابو فريمون كتنفعني بزاف الحاجات. سينو بوغ البنات اللي غيسولوني على لا فاليز ماشي انا شريتها ليا، هادي راه كنت درت بها نيت لا فيديو فاليز ماتيرنيتي كان جابتها ليا ماما قبل ما نولد يعني من قبل وهي عندي. دابا غادي نستف ليه لي برودوي ديالو. بون هادو النضيدرات ديالو غادي نديهم ليه غير بوغ بروندر دي فوتو مي سينو راه ما كيبغيش يلبسهم ليا. هادو غادي نديرهم هنايا في الجويب حيت هادي غادا تحط غير دو كوتي. هادي حتى هي فيها لي لونيت ديالو. غادي ندير ليه مشيطه. هذا الدواء ديالو فيو كو يعني فيه لا كونستيباسيون مي مهم بنات انا ما غنوريكمش السميه ديالو حيت سي ديكونسيي انكم تعطيو شي دواء بلا طبيب، يعني ضروري خاصكم تكون لا بريسكريبسيون ديال الطبيب غنديرهم هنا حيت يعني عنده لا كونستيباسيون ايغو يعني خايبه بزاف. خاصو هاد الدواء وهاد الدواء فريمون مجهد. هذا ديال الكبار كياخذ نص دوز باش كتلق ليه كرشو. الوغ غندير ليه هاد لو نيطوايون قلت لكم حبست ليه لي برودوي مستيلا حبست ليه ديال الدوش ولا كريم مي هذا كنمسح ليه به غير عنقو فاش كيكون عرقان او شي حاجه. هذا غيمه يعني ما فيه حتى شي حاجه اللي غتاغريسي ليه لابو ديالو. سينو ديت ليه ستيريمار وتخلقوا لي النيفات الله يحفظ. ميزان ديال الحراره ضروري. دوليبران ما غاديش نديرو في الصاك حيت كنديرو في الثلاجه حتى نكونوا غاديين عاد باش غنديرو. ماشي مشكل حتى لا نسيناه راه لي فارماسي يعني ما غاديش طيحوا اون بان. دوليبران راه موجود. كوطونتيج غندير ليه غير كونتيتي هكا ديال قد صفار وصافي ماشي ليه بزاف دونك غنديرهم هنايا. بوغ شامبوان غادي ندير ليه هذا الترا دو. علاش هزيت ليه هذا غير حيت صغير مي سينو يعني باقي ما لقيتش لي شامبوان اللي غيوافقوا 100%. جربت ليه هذا، جربت ليه جونسون وجربت ليه كلوران وعاد باش مستيلا. هادو كلهم صراحه ما كاينش اللي يضغط عليه شعرو مزيان. لا كريم دو شانج حتى هي مقربه الثاني انا غادي نديرها هنا مي راه غادي نحتاجها هاد الايام يعني غير غنوريكم وغادي نجبدهم حيت غيحتاج هادشي كله. لو تيرمال كيف ما قلت لكم كنستعملها في البحر وفي الصيف. اي لا كريم ديال الشمس كندير ليه هذا ديال نيفيا 5 كيتس في اس بي اف 50. هذا صراحه وافقوا شتو ديك المره ضلينا في لاكوا بارك النهار كله الحمد لله ما تحرقت ليه لا لابو ديالو لا والو. سي فري شدات فيه شويه الشمس مي راه ما تحطش تحت الباغاسول بقى غير كيلعب والحمد لله ما تحرقاتش ليه لابو ديالو. هادي لا كريم اللي خرجت ليه بيدياتر ديالو ديرماغور. هادي سي اون كريم هيدراتونط حيت هو عنده كيف ما قلت لكم لابو سيش كنديرها ليه لو كور ديالو كامل. اي هذا هو لو جيل باش كنعومو روجي كافايي الترا او توليرانس. فيه هذا وي لافونت يعني فيه زيت بوغ لي بو سيش دونك هذا صراحه زوين وافقو بوغ لانستان او بوغ بو تري سيش اتوبيك. دونك هذا هو اللي وليت كنغسل ليه به. اي بارفان ديالو دونك هادشي اللي كيحتاج يعني الصراحه ما كيحتاج شي حاجه اكثر من هادشي. هادو هما لي كريم اللي كنستعمل ليه. بوغ شعرو راه قلت لكم السيروم اللي كندير ليه ديال ناريمان كوزميتيكس بوغ لانستون حيت هو اللي كنت كندير حتى انا. اي وافقوا صراحه كيجيه زوين في شعرو كيبقاو لي بوكل عنده زوينين. مي غادي نحس ليه قبل ما نسافروا حيت كيف ما شفتوا شعرو راه كثر دونك فوالا هادشي اللي غنحتاج. دابا عرفتوا فاش كنهضر معكم كنتفكر شنو نسيت. عنده ليكرا ديالو اللي كنت لبستو في لابيسين حتى هي خاصني نهزها ليه. بون بقى عندي هنا شويه ليسباس داكشي اللي نسيت راه غادي نديرو هنايا. دونك لي كوش حتى هما غنستفهم هنا فيك بقات خاويه. اي عاد باش لي كوش ديالو ديال ديما هادوك غادي ناخدو باكيه وغنخليوها نديروها في الطوموبيل يعني حدانا تندخلو عاد باش نعملها. هاكا نتوما شوفوا لي كوش كيفاش كيجيو بحال كوش كولوط دونك فوالا.
دونك واخيرا ساليت الحوايج ديال يانيس. دونك كنت باغا نبارطاجي معكم حوايجي حتى هما اليوم، مي جو بونس كو دابا اليوم شنو اليوم الخميس، باقي الجمعه السبت الحد، باقي عندي الوقت فين نصور لكم حوايجي. المهم انا حوايجي جابداهم كيف ما كنت دايره ليانيس، جابداهم وحاطاهم في لافاليز، غير هما ما مستفينش مقادين، يعني باقي خصني حتى انا كنقاد كل لبسه بوحدها. سينون صبابط ديالي جمعتهم، هادوك ما غاديش نبارطاجيهم معكم حيت درت فاليز فيها صبابطي كاملين. دونك فوالا هادشي اللي كاين، بارطاجيت معكم شنو غادي ندي ليانيس. دونك ها هما يانيس ديت ليه ها هو شنو تحتاج فاليز قد هادي وصاك بوغ مات لي غيسولو على المده بوغ 15 يوم، يعني هادشي كنظن انه كافيني لمده 15 يوم. سينون بوغ لي بيبرون داكشي فاش نبارطاجي معكم لا فاليز ديالي، ولا ماشي لا فاليز ديالي، نهار غنبغيو نكونوا غنديروا الديبار او الليله غادي نبارطاجي معكم عنده واحد الصاك بحال التليجه صغيره، غادي لي فيها لي بيبرون، الحليب اللي غنحتاجو في الطريق، لي كومبوت ديالو، المهم داكشي اللي غادي ندي ليه. المهم غتكملوا معايا هاد لي فاكونس، غادي تشوفوا شنو غادي ندي شنو غادي نحتاج. غنكثر عليكم الهضره، غنكثر عليكم الفيديو، مي جيسبر يعجبوكم. وكنقول لكم مبروك عيدكم قبل الوقت، واخا غادي نحط لكم فيديو اخرى ان شاء الله قبل من العيد. كنقول لكم لا فيديو المجي ان شاء الله. جو في دو كرو بيزو والسلام عليكم.